ده كابسوليتد وده نون كابسوليتد صح. اروح جايب الوليه ماسك صدرها فتح طلع التيومر واروح شايف في كبسوله ولا مش كبسوله؟ اعرفها ازاي؟ نعم باللون ازاي؟ ده التيومر هو صدر الوليه. اشوف اللون ازاي؟ لا من غير ما يقف من غير كلام. سهله يا ده ساكت يا واي كلمه وخلاص. ده كابسوليتد وده نون كابسوليتد صح. النورمال بريست فات صح. لو ده كابسوليتد ملزق في اللي حواليه اللي هو البيناين اللي ملزق، لما تيجي تمسكه بالزيت تحس ان هو بيتزحلق تحت ايدك. يعني البريست صف وهو ناشف، لما تيجي تمسكه تلاقي يتزحلق من تحت ايدك لان مش ملزق في اللي حواليه. لدرجه ان بتوع الجراحه بيسموه ماوس اوف بلاستيك. يعني ايه ماوس اوف بلاستيك؟ فور اتلت، بحيث لما تيجي تمسكه بيهرب من تحت ايدك. دي بهايم. تخيلوا ماوس اوف بلاستيك تيجي تمسكه يروح ناطط في البلاستيك الثاني يروح نازل تحت. نو، ماوس اوف بلاستيك لانه كابسوليتد فبالتالي مش ملزق، عكس الكارسينوما. الكارسينوما مش كابسوليتد، بتبقى عامله ايه في البلاستيك؟ بيج لازقه فيه، هي ناشفه برضه ولكن انفيزيف، فتيجي تمسكها ما تتحركش من مكانها. ده التفرقه ما بينهم كلينيكال. لان اي ماس هارد بتبقى مصيبه. الفايبرو ادينوما دي بيناين كومبليتلي بيناين، والاشهر حته بتطلع منها الثلج البريست، وبالتالي ده بيناين. عرفتوا ازاي في الجراحه بيفرقوا ما بينها كلينيكال؟ مين فيهم يبقى ثابت في مكانه ما بيتحركش لان هو نون كابسوليتد كارسينوما؟ مين فيهم حضرات بيهرب من تحت ايدك لما تيجي تمسكه؟ الفايبرو ادينوما. لحد دلوقتي خدنا كام نوع من الادينوماس تحت الميكروسكوب؟ يجي اخر السنه سؤال انيومريت يقول لك اساميهم. اول نوع سيمبل، والسيمبل ادينوما ديت لو جيت طبقت علمك يطلع الكاب سكشن بتاعها سوليد ولا سيستم؟ فايبرو ادينوما يطلع الكاب سكشن سوليد ولا سيستم؟ سوليد برضه ولكن ناشفه ومبيضه واكتر حته بتطلع فيها التاج، فبيفرقوها كلينيكالي بهذه الحركه. 3 سيست ادينوما، سيست الحسن والجمال. لو انا عندي ادينوما، تعرف يعني ايه ادينوما؟ يعني بروليفريتد اسينايد وبدا يتحوش جواها سكريشن. تعرف يعني ايه سكريشن؟ افرازات ميوكس. فساعتها التيومر هيتحول انه سيست. يعني هي عباره عن ادينوما وذ برودكشن او سكريشن تنشن تحول جواها ساك، دي اسمها السيست ادينوما. واشهر حته بتطلع منها الاوفر، ودي التيومر اللي بتسمعوا عنها اللي انا فرجتها لكم في الاول. يقول لك اقدم الجراح الهمامي على استئصال ورم يصل وزنه 50 كيلو. الله اكبر، تقدم الطب. اول ما تسمع اقدم الجراح الهمامي على استئصال ورم يصل وزنه كده لازم تعرف ان هذا التيومر از كومبليتلي بيناين. لان كل حجم هذا التيومر مش خلايا متكاثره وانما السكريشن بتاعها. ده فيري سمبل اوبريشن، وبيطلع اكتر حته الاوفر الميديا في الستات. انا عن نفسي شفت الورم كان وزنه حاجه و80 كيلو كومبليتلي بيناين. يفتح بطن الست سوسته، وعندنا كنش اوضه العمليات اللي ما يعرفش الكنش ده حاجه زي الونش، التيومر حجمه كبير ما نقدرش نشيله، فبيروحوا رافعين التيومر ويروحوا مخيطين الولايه. ده بيبقى كومبليتلي بيناين. الاحجام الكبيره لهذه التيومر كومبليتلي بيناين، يعني ده مش تيومر. لو راجل بقى هذا الجراح الهمامي ده استأصل ورم مالجنت نص كيلو ما يقدرش، اللي ساعتها بيبقى خارج الوليه وداخل اللي جنبيه. سيمبتوم السيست ادينوما دي عباره عن ادينوما وحصل فيها ريتيل سكريشن، واكتر حته بتطلع فيها الاوفري المبيض. مفهوم؟ اول ما تسمع خبر اقدم الجراح الهمام على استئصال وزن ورم كده ده بيناين وده السيست ادينوما. واللي تعرفوا حاجه واحده، هناك علاقه بين الصحفيه والمذيعه بين هذا الجراح. صدق مش اكتر من كده. لان التيومر هل تفرق الحجم بتاعها؟ بالعكس، كل ما التيومر يوصل لاحجام كبيره معناها ان هو بيناين، لان المالجنت بيقتل وحجمه صغير. مفهوم اللي انا بقوله؟ اخر نوع من انواع التيومر برضه بيطلع في الاوبن
ان يحصل اندين سكريشن، يتملي سكريشن، واللايننج بتاع السيست يبدا يتكاثر ان فورم اوف بابيلي، فيبقى عباره عن سيست وطالع جوه في اليوم بتاعها بابيلي، فنسميه ايه؟ بابيلر سيست ادينوما. واكتر حته بتطلع منها الاوفري بقى. يبقى احنا كده عندنا 4 انواع من الادينوماز تحت الميكروسكوب، وده اللي يفسر لي للادينوما الكات سكشن بتاعها بيبقى سوليد او سيستيك او بابيلاري سيستيك. واحد سيمبل وفايبر، ودول الكات سكشن سيست ادينوما، من غير ما اشغل مخي الكات سكشن بابيلاري سيست ادينوما والكات سكشن بابيلاري سيست. لان دول الاثنين الاخرانيين اشهر حته بيطلعوا فيهم الميبيا. لان لو لقيت تيومر وميبيا تسك في معظم الاحيان بناين ولا مالين؟ بناين، عكس التستس بتاع الراجل. وانس لقيت ورم في خصيه راجل almost always malignant. almost always malignant. خلايا التستس مجنونه بالنسبه لخلايا الاوفر. زي الرجاله بيتجننوا، خلي بالك. الرجاله الاكستريم، الستات هاديه موست يعني بتعمل المصايب في هدوء، لكن الرجاله شويه الانرجي اللي عندهم مبهدلينهم خالص. This is simply the types of adenoma. ايه المشكله يعني؟ اما واحد يبقى عنده ادينوما اوف اندوكراين او اكسوكراين نعم. اول مشكله ان ممكن تبقى فانكشنينج، ممكن تبقى ايه؟ مش هي خلايا متكاثره؟ فممكن تسكريت. فور اكزامبل كانت واحده اسمها ام كلثوم، سمعتوا عنها؟ دي كان عندها ثيرويد ادينوما، فبالتالي كانت بتسكريت كميه رهيبه من الثيروكسين، فحصل لها ثيروتوكسيكوزيس. تعرف ايه ثيروتوكسيكوزيس؟ هايبر ثيروديزم. عشان كده رحمه الله عليها كانت عينيها طالعه. تعرفوا عينيها الطالعه ديت؟ مش كانت بتلبس نظاره شمس. وكانت حضراتكم الهايبر ثيروديزم بيعمل انكريز ميتابوليزم، فكان عندها هايبر هيدروزس. دي بتاعت فلما تيجي تسلم لحق على حد وسخ ايد، فالناس كانت بتهرب منها، فكانت بتحط منديل في الخارج. ليه؟ عشان تعمل نفسيه وتنفعك تروح مسح عليك. وكانت لما تيجي تغني كانت تقف بعيد عن المايك بحدود متر. ليه؟ لان زياده الثيروكسين هيخلي الانسان يرعش فيطلع فيه تريمور، فساعتها كانوا يوقفوها بعيد ويقول لك لا مش عشان كده خالص، هي صوتها قوي لو قربت من المايك تحرق. مفهوم؟ وبالتالي هل جرب احد على استئصال هذا الورم الحميد اللي موجود عندها في الثيرويد؟ لم يجرؤ احد. ام كلثوم رحمه الله عليها كان جوزها استاذ نسا عندنا اسمه حسن طيار، ولم يجرؤ احد على استئصال الغده بتاعتها اللي فيها هذا الورم الحميد، وسموها تموت فروم هارت فيلير. ليه؟ ليه؟ لان في عصب اسمه ريكارنت لارنجال نيرف، العصب الراجع، وده قريب من الثيرويد. قال لك مين الحمار اللي يجي يعمل عمليه فاثناء العمليه يلمس العصب فيبح صوت كوكب الشمس، وسموها تموت فروم هارت فيلير. سيمبلي مات فروم بناين تيومر. ده تيومر ممكن تحصل. بس ادي اول كونديشن، الفكره لما جمعنا في الاربعه. تاني كونديشن، تاني مشكله، الادينومز هي بناين. اي تيومر بسهوله جدا ممكن للملك ساعتها يبقى اسمه ادينوساركوما ولا ادينوكارسينوما. ليه ادينوكارسينوما؟ لانه ايبيثيليا، اي مالجنت ايبيثيليا بياخد السافكس كارسينوما، مالجنت ميزنكايم بياخد السافكس ساركوما. اتفقنا؟ الادينوما اوف اندوكراين والاكزوكراين نعم كاتيجوري ايه؟ نظر وجار وسلايد وكيس وكلاس ايه ان اكزاكت. وفي عشق لو حد بتاع باثولوجي تقول له بيناين ايبيثيليال تيومر يقول لك ادينوما. يحب يريح ادينوما نايم على طول. فبالتالي لازم تذاكروه، ما فيهوش تفاهم ولازم نفهموه، لان ده ممكن يقتل رغم ان هو بيناين تيومر. لان في نوع تاني من انواع الادينومز ما بتطلعش في صوره بول وانما بتطلع في السيرفس، فدي بيسموها الادينومز اوف ذا نيوكاس بلاك. طالما ده بناين تيومر طالع من سيرفس ياخد كام شكل؟ 3. بناين تيومر طالع من سيرفس ياخد 3 اشكال. بص على علمك بصوتش. شكل واحد اللي هو بوليب، بابيلوما،
اشهر حته بيطلع فيها الادينوما او الميوكس ده الكولون، وهي اشهر سرطان في البني ادمين. ليه؟ ليه البني ادمين اشهر سرطان عندهم الكولون؟ لان الويست برودكت بتاع البني ادمين موجوده في القولون. الفيسس اشهر سرطان في البني ادمين القولون، عشان الفيسس بتاعتهم موجوده في القولون فبيحصل اريتيشن، فبيبدا يحصل بوليب او بابيلوم بيناين، سابوها شويه بتقلب كارسينوم. الادينوما اوف ذا ميوكس جلاند فاكتر حته الكول، وتبدا تبريزنت از بوليب، بتوصل في اليومن از بوليب زي اي بوليب. في الاول بتبقى سيسايد، تعرف ايه سيسايد؟ اللي قدامكم دي سيسايد ولا بيدونكليت؟ سيسايد دي مقصوبه الرئه، لان ممكن بعد شويتين تبقى بيدونكليت. يعني ايه بيدونكليت؟ برئه. حضرتك تحت الميكروسكوب مش هي بوليب او بابيلوما؟ اي بوليب او بابيلوما تحت الميكروسكوب عباره عن ايه؟ سي وسي. اول سي كفر، الكفرنج بيبقى كولامنر ايبيثيلي اللي هو نورمال، كده بيسموها كولامنر سيل بابيلوما زمان. الكور يبقى بروليفريتد ميوكس جلاند، وعشان كده كان اسمها زمان بيسموها ادينوم بابيلوم، ادينوميتاس بوليب. ليه؟ لان هي تحت الميكروسكوب فيها بروليفريتنج جلاند، وبلغه الباثولوجي البروليفريتنج جلاند از ادينوم، ولكن جروس بتبان على شكل بابيلوم فيقولوا عليها ادينوميتاس بوليب. الميوكس سيل بابيلوما، الادينوما اوف ذا ميوكس جلاند، الادينوميتاس بوليب، الادينوم بابيلوما، كلها تسميات لحاجه واحده، ان الخليه اللي اتجننت كولامنا. فالبروستي بانت على شكل بوليب، تحت الميكروسكوب في بروليفريتنج جلاند، فهي مايكروسكوبيكالي ادينوم، ولكن ماكروسكوبيكالي جروسلي بابيلوم. مفهوم اللي بقوله؟ مشكلتها ان هي ممكن تبقى مور بابيلا، كومبلكس بابيلا، وساعتها بيسموها الفيلس ادينوم، ودي مور لايبل اللي تقلب سرطان. كل ما تبقى مور بروليفريتد مور بابيلاري كل ما تقلب سرطان. وتقدم العلم وعارف الكلام ده حمار، والعلاقه لها بالسايز بس. الادينوميتاس بوليب، الادينومز اوف ذا ميوكس ميمبرين، الادينوم بابيلوم، الكولامنر سيل بابيلوما، كلها تسميات في نفس المعنى. واشهر اسم احنا بنعرفه بيها ادينوميتاس بوليب، لان هي جروسلي از بابيلوم. يعني كبسوليد ولا نان؟ نان، ولكن تحت الميكروسكوب it is proliferated gland، فبالتالي هي ادينوم. واضح اللي بقوله؟ دي مهمه لان بيجي عليها، لان بتتكلم سرطان ما بتتكلمش هايلي بريكانسس، بالذات كل ما تبقى كابيلاري الاركتكتشر. ماشي الحال؟ كده خلصنا الادينومز ده شكل الكابيلاري اركتكتشر، مش مهم دلوقتي. وهنبدا ناخد المالجنت ايبيثيليال تيومر. كده خلصنا الجنرال بيناين ايبيثيليال تيومر، ونعيد عشان تكرار بيعلم الشطار. لو بيناين ايبيثيليال تيومر طالع من سيرفس بياخد السفكس بابيلوم، لو طالع من جلاندولار ادينوم. والادينوما حضرتك في منها نوعين، لا اما ادينوما اوف اندوكراين واكزوكراين جلاند طالعه من سوليد اورد فهي كابسوليت، لا اما الادينوما اوف ذا ميوكس ميمبرين ودي طالعه من سيرفس، فبالتالي هي نون كابسوليت وشكلها كروستي بوليب، فبنسميها ادينوميتاس بوليب. واضح؟ مين فيهم بري كانسر؟ الادينوما اوف اندوكراين واكزوكراين ولا الادينوميتاس بوليب؟ الاثنين بيجيبوا سرطان، لان احنا لسه قايلين ان الادينوما تشينج انتو ادينوكارسينوم والادينوميتاس بوليب ادينوكارسينوم، فالاثنين بيجيبوا سرطان. اي ادينوما اوف اندوكراين واكزوكراين او ادينوما اوف ذا ميوكس ميمبرين ار بري كانسرس. اتفقنا؟ طب هناخد المالجنت ايبيثيليال تيومر اسمها كارسينوم. اي سرطان يطلع من الايبيثيليوم بياخد السفكس كارسينوم، ومش هناخد غير نوعين، السكويموس سيل كارسينوما، وهناخد الكارسينومز اوف جلاندولار اوريجين اللي بنسميها ادينوكارسينومز. يبقى احنا عندنا موضوعتنا النهارده اثنين، والاثنين مهمين جدا.
السكويموس سيل كارسينوما والكارسينومز اوف جلاندولار اوريجن اللي بنسميها ادينو كارسينوما. وبقيه الكارسينومات دي هناخدها ان شاء الله في السنين القادمه. هنبدا بحاجه اسمها سكويموس سيل كارسينوما. السكويموس سيل كارسينوما كانوا بيسموها زمان ايبيديرمويد كارسينوما. ليه؟ لانها تحت الميكروسكوب بتقلد الابيديرمس فسموها ايبيديرمويد شبيهه الابيديرمس. باعتبار ان انتوا عارفين الابيديرمس اشرحه ما تقلقش. السكويموس سيل كارسينوما اللي اسمها الثاني ايبيديرمويد كارسينوما دي عباره عن برايمري. يعني برايمري طالع من هنا مش مبعوث لهنا، لان لو مبعوث لهنا كان اسمه ميتاستاسيس. دي برايمري مالجنت نيوبلازم arising from stratified squamous epithelium. بتطلع حضراتكم من stratified squamous epithelium مش كده سموها سكويموس سيل كارسينوما. تحت الديفينيشن الانتولوجي في اي سرطان في حد يعرف السبب؟ فبنقول الجمله دي the exact etiology is unknown. However, the following are predisposing factors. الكارسينومز ان جنرال هناخدهم النهارده الفرق ما بينها وبين الريساركوما. طالعه من الابيثيليوم ولا طالعه من الميزنكايم؟ الابيثيليوم. وما هو الابيثيليوم؟ الاغشيه الطلائيه ودي اللي بتكفر الجسم من بره وتطلع الجسم من جوه. فهي العرضه للريديشن. ان جنرال مين السرطانات المشهوره؟ كارسينومز ولا ساركومز؟ ليه الكارسينومز؟ عشان هي اللي لها علاقه بالريديشن، لان الميزنكايم محمي. مين اللي حامي الحشو بالريديشن؟ الابيثيليوم، لان هو اللي بيضحي بنفسه وبيتعرض للريديشن. فبالتالي الكارسينومز ان جنرال وفي الباثولوجي لازم تقول ان جنرال تطلع في السن الصغير ولا في السن الكبير؟ الكبير. ليه الكارسينومز ان جنرال تطلع في السن الكبير؟ لانها علاقه بالريديشن، فمحتاجه ان الانسان يعيش ويتعرض للريديشن. فالايج اباف 40 سن كبير. والسكس مين اللي معرض اكتر للريديشن؟ الميل ولا الفيميل؟ مين؟ الميل. هم بيقولوا كده لان بيقولوا حضرات طبعا في اكسبشن بين اي كارسينوما ان جنرال مور في السن الكبير فوق 40 مور في المينز، يعني المينز هم اللي بيتعرضوا للاريتيشن بشكل اكتر، هم اللي بيشتغلوا ويتعرضوا للشمس ويتبهدلوا. اما الستات فهم مقصوراتهم ومكنوناتهم في البيوت زمان يعني، مش الدكاتره. الدكاتره متبهدلين زي الميل واكتر كمان. حضرتك في اي سرطان بنقول هذه الجمله the exact etiology is however the following are predisposing factors. الايج دايما above 40 السكس مور الميل. ايه اللي يغلس؟ ودي درجه السؤال. دي اشهر حاجه تغلس على السكويموس ابيثيليوم. نورمالي ايه اكتر حته في جسم الانسان فيها سكويموس؟ طب تعرفوا السكويموس ابيثيليوم موجود فين؟ مش لخصت لكم زمان الثلاث انواع من الابيثيليوم؟ الجلد واي خرم فتح فيه سكويموس. يبقى اكتر حته فيها سكويموس الجلد. اشهر بريدسبوزنج فاكتور اكتر حاجه تغلس على الجلد prolonged exposure to sun. التعرض لأشعة الشمس. التعرض لأشعة الشمس. لأن حضراتكم الإنسان في الإيفوليوشن فقد ما يحميه من التعرض لأشعة الشمس. لأن معظم الحيوانات عندها شعر يحميها. مفهوم اللي أنا بقوله؟ بالسوليتي موليتي زي البني آدمين. البني آدمين فقدوا الشعر بتاع جسمهم. فلو بيتعرض جسمهم جلدهم اللي ما فيهوش شعر لهذه الشمس بتجنن الخلايا. لان الالترا فايولت دي ايونايزنج راديشن بتعمل جينيتك دامج. فهي اكتر بريدسبوزنج فاكتور للصن للسكويموس سيل كارسينوما برولونجد صن اكسبوجر. عشان كده اشهر دوله في العالم فيها سرطانات الجلد منفوخه بسرطانات الجلد استراليا. ليه بقى استراليا؟ لان استراليا شعبها الاصلي اسود. الاستراليين الحقيقيين سود. لان انتوا عارفين الناس الاكواتوريال اللي عند خط الاستواء لونهم اسود. كل ما تطلع لفوق لونهم يفتح. ليه؟ لان بيتعرضوا للشمس كتير. فعشان كده بيبقى لونهم اسود. الميلانين اتخلق عشان يحمينا من سرطانات الجلد. المجموع الامريكان والانجليز استعمروا اراضيهم والفرنساويين كمان. قتلوا ونبذوا الشعب الاصلي واستعمروا اراضيهم. هل خلقوا هل أوفيديوتد ان هم يعيشوا في هذه المناطق الاستوائيه؟ فجالهم سرطانات الجلد.
سم. اشهر حته فيها سرطان الجلد سترايك. يبقى نمبر 1 اهم بريسبوزنج فاكتور prolonged sun exposure. مفهوم؟ تاني حاجه الانكيوبيشنال كارسين. في بعض الوظائف يتعرض جلد البني ادم الى اكيوبيشنال كارسين. تعرف يعني ايه انكيوبيشنال؟ وظيفيه كارسينوجين ويترجم باللغه العربيه مسرطنات. هل الكارسينوجين بتعمل سرطان؟ نو. الكارسينوجين بتعمل ميوتيشن فقط. دي مش معناها ان في فرق بين الاثنين. المسرطنات لا تؤدي الى السرطان وانما بتعمل ريفرسال دي ان اي دامج. ناخدها بعدين. ثالث حاجه بتغلس على السكويمس الفري كانسر ستيشن. خدنا قبل كده فاكرين المدخن؟ المدخن لما يجي يشرب سجاير ايه نوع البكتيريا بتاع البرونكاي؟ كولام. فيتحول انه غير السرطان. مش احنا قلنا سكويمس كابليزيا فري كانسر. نمبر 2 الليكوبليكيا. تعرفوا الليكوبليكيا؟ هي الدرجه الاعنف من سكويمس ميتابليزيا. ساعتها بنستبدل الان سكويمس دي كده فينايل سكويمس. This is the predisposing factor. أهم predisposing factor long sun exposure. يليه accumulational carcinoma. يليه الحاجات البري كانسرز. سكويمس ميتابليزيا and ليكوبليكيا. باثولوجي سايت. تطلع منين؟ السكويمس سيل كارسينوما. عشان تعرفوا السكويمس سيل كارسينوما كلام الحاجه اللي انتوا متخيلينه ده ادي اللي قدامكم ده بني ادم. ده دراع بني ادم. دي عمليه احنا عملناها. حد شايف السرطان؟ حد شايفه؟ السرطان اللي هو الاحمر ده ده مكان العمليه، لان احنا خلعنا له دراعه كله شلناه. فين السرطان؟ شايفين الالسر ديت؟ دي المالجنت السر. لان انا بعينيا اقدر اقول دي سكويمس سيل كارسينوما. بعينيا اقدر ابص اقول سكويمس سيل كارسينوما؟ لا. امال اقول ايه؟ اقول مالجنت السر السيرتيف كارسينوما. سكويمس دي تحت الميكروسكوب. لان اي سرطان في الجلد ممكن يديني هذا المنظر. والخليه ما بيطلعش في الجلد ده سكويمس. يطلع سكويمس ويطلع بيزل ويطلع ميلانوما ويطلع بلاوي كتير. فبالتالي انا اقول دي السيرتيف كارسينوما. علاجه هيعملوا له ايه؟ هيشيلوه بسيفت مارك، يخلعوا دراعه كله. السكويمس سيل كارسينوما حضرتك بتطلع مين؟ ايه اشهر حته بتطلع منها؟ بالمخ كده. ايه اكتر حته في جسمك فيها سكويمس؟ الجلد. فبالتالي بتطلع من السكين. نمبر 2 بتطلع من الميمبرينز كفر الجلد اللي هي الاخراج. بتطلع من ايه؟ الاخراج زي اللب، زي الطنج، زي الاسوفيجس، زي اللارنكس، اتسترا اتسترا. طب ينفع تطلع من ميمبرين نوت كفر سكويمس؟ يعني تطلع من اليورين بلادر. اليورين بلادر ايه نوع الابيثيليوم؟ ينفع تطلع من البرونكاي بالجول بلادر؟ ينفع؟ ينفع طبعا. بتلاقي حد يقول لك ينفع يبقى ينفع. يخرب بيت. ازاي بقى تطلع من اليورين بلادر من الجول بلادر اللي هم اوريدي مش كفر بسكويمس اون توب اوف سكويمس ميتابليزيا؟ يعني يبقى واحد فلاح مصري. الفلاحين المصريين عندهم بالهارزيز. فبالتالي ايه نوع الابيثيليا في اليورين بلادر بتاعتهم؟ سكويمس. فيطلع منهم سكويمس سيل كارسينوما. اي مدخن جسم السرطان الرئه اللي بيطلع عنده كومنلي يبقى ايه؟ سكويمس. سكويمس لان بريسيدد بمرحله اسمها ميتابليزيا. يبقى اذا بتطلع منين السكويمس سيل كارسينوما؟ من 3 حتت. اشهر حته السكين. ثاني حته الاخراج اللي هي الميمبرينز كفر سكويمس زي اللب وزي الطنج وزي الفاجينا وزي الايد اي خور. نمبر 3 بالميمبرينز not covered by squamous ولكن on top of squamous metaplasia او ليكوبليكيا. فاهمين اللي انا بقوله؟ دراسة زي اي سرطان. اي سرطان دراسة طالع من سيرفس ياخد كام شكل من الاشكال زمنيا؟ فالسكويمس سيل كارسينوما دراسة كم منظر؟ 3. اول منظر بوليبويد يعني تشبه البوليب ولكن مختلفة عنها ان هي فانجي لها جدر تحت. بوليبويد فانجي كولي فلاور. يعني ايه كولي فلاور؟ البيضة الكبيرة دي اسمها ارمابيل. انت خواجه.
بتبقى بوليبويد فانجيت كاوليفلاور هيموراجيك نيكروتيك فرايبل ماس. تاني منظر اللي انتوا شفتوه مالجنانت ألسر سموها ألسرين ريست انفيرتد اتش رف نيكروتيك فلور انديوريتد. ايه الفرق بين الفلور والبيز؟ ايه الفرق بين الفلور والبيز؟ اللي نشوفه فلور اللي نحسه بيز. مفهوم؟ فهي بالتالي لما نيجي نبص على الألسر نلاقي الفلور بتاعها رف نيكروتيك. ده الفلور. نيجي ندوس عليها نلاقي تحتيها تيومر بنقول عليها انديوريتد بيز والاتش ريز ايفان. ليه كده؟ لما شرحت لكم المثل والبلاد سبلاي. اخر احتمال ان لو هو في التيوب ساعتها يعمل انفلتريتيف انيلار ستراكشر. يعني ايه انيلار؟ على ستراكشر دي. فبالتالي ينفع ابص على اي حته اقول ان فيها سكويمس سيل كارسينوما؟ لا، اقول فيها لا اما فونجيتنج لا اما ألسريتنج لا اما انفلتريتنج. مفهوم؟ بعينيا ما اقدرش اقول سكويمس. عشان اقول سكويمس لازم تحت الميكروسكوب. مفهوم؟ عندكم جراد ومعظم الجراد اللي عندكم ألسراتيف كارسينوما. ألسراتيف كارسينوما او دهان، ألسراتيف كارسينوما او دبلبة، ألسراتيف سيكم، اي حاجه. فدي اسمها ألسراتيف كارسينوما. بعينيا ما اقدرش اقول دي سكويمس. ليه؟ التسميه ميكروسكوبيه تبهدل. يعني لو جيت واحد شفته كده قلت ده عندك سكويمس تبقى عبيط. ما انت كده مركب ميكروسكوب في عينك. السكويمس سيل كارسينوما عشان تقولها لازم ميكروسكوب. لكن اقدر اقول ان دي فانجيتنج ألسريتنج او انفلتريتنج. واضح؟ لان لما نيجي نبص عليها تحت الميكروسكوب السكويمس سيل كارسينوما تحت الميكروسكوب اوريكم دياجرام عشان تفهموا. ادي ده دياجرام. يعني في الاول انتوا بتعرفوا بالدياجرام رسمي. ادي ده ترانيفايد سكويمس ايميدين خليه اتجننت وبدات تتكاثر بسرعه واهم منها الانفيد. بنلاقي ان في انفيجن اوف ديرمز اللي هو تحت الابيديرمز باي جروب اوف مالجنانت سكويمس سيلز. هذه المالجنانت سكويمس سيلز بالويل ديفرنشيتد تيومر الحلو بتقلد الاصل فتبدا تعمل لنا هذه الاستراكشر. دي الوحده البنائيه للسكويمس سيل كارسينوما. يعني من غيرها ما تشخصش سكويمس سيل كارسينوما. شايفين الماسس ديت؟ دي سموها سيل نست. سموها ايه؟ عش خلوي. لان هذه الجروب اوف مالجنانت سكويمس سيلز بتقلد الاصل. فتلاقي الاوتر موست سيل لير فيها كولامنا تشبه اي طبقه من الابيديرمس. اي خليه من خلايا الابيديرمس الخلايا بتاعتها مستطيله كولامنا. البيزا الانترميديت الخلايا بتاعتها بوليهيدرال تشبه اي خليه من هنا. البريكل انر موست كيراتين تشبه اي طبقه الكيراتين. فدي بيسموها سيل نست. ودي الوحده البنائيه للسكويمس سيل كارسينوما. من غيرها ينفع تقول دي سكويمس سيل كارسينوما؟ لا. بنشوف انفيجن اوف ديزيرم باي جروب اوف مالجنانت سكويمس سيلز الويل ديفرنشيتد تيومر بتعملي سيل نست in which the outermost cell layer is recapitulated basal, intermediate polyhedral, innermost keratin pair. وفي استراليا كانوا بيسموها كيراتين بير لآلي الكيراتين. وانا كنت بسميها صواني كنافه. مش تشبه اللي في النص صواني كنافه. تعرفوا الكنافه؟ الكنافه مش بيعملوا فيها شعر احمر كده في النص؟ بقى انا سميتها صواني كنافه. لان دي بيجي لكم في العمل ب3 درجات. يقول لك what is the pathological term used to describe this؟ فالعيال بتكتب سيل نست نديهم عليها 3 درجات. سيل درجه ونص، نست درجه ونص. احد العيال في حدود 7 سنين حسب الله ونعم الوكيل راح كاتب صواني كنافه. عشان كده بقيت شغل صواني كنافه. وحظه شكله امه كانت داعيات الورقه بتاعته كانت معايا. ففي الاول يعني الشباب متهاوش زمان. الواد كاتب بالعربي صواني كنافه. ورحت مديله 3 من 3. احد الاصدقاء قاعد بيقول ايه ده؟ ليه كده؟
خواجات بره بيسموها ايه؟ قال لي كيراتين باب. قلت له يعني هي دي كيراتين باب؟ اشمعنى احنا يعني؟ يعني هو خلاص عقدة الخواجة؟ قال لي والله عجب. اتكرر الموقف مرة تانية. مرة تانية. واحد كلب تاني راح كاتب صواني فلان. فرحت قلت له صفر. فنفس الانسان عارف ايه ده ليه؟ خلاص بقى يعني بقت معروفه بقى، ده بقى واد حيوان ما بيذاكرش. موت مين انتوا؟ ما تعتمدوش خليكم على العين. ايه هذه الاستراكشر كولد؟ سيل نست. كل ما نلاقي سيل نست كتير يبقى التيومر ده بيهتم بشكله ولا بيهتم بالدكاتره ولا انفيجن؟ بالدكاتره ولا انفيجن. ففي الويل ديفرانشيتد تيومر نلاقي فيه سيل نست كتير حلو. كل ما التيومر يبقى بورلي ديفرانشيتد يبقى السيل نست يحصل فيها ايه؟ تقل. ويحكى في قديم الزمان ان في خواجه استرالي اسمه برودر. انا قلت بوردر، اسمه برودر. كلكم بتكتبوه في الامتحان بوردر، اسمه برودر. هذا الخواجه لاحظ ان في عيانين جالهم سكويموس سيل كارسينوما. عرف منين؟ شاف سيل نست. ولكن العيانين دول من غير علاج عاشوا فتره اكثر من 5 سنين. وفي عيانين اخرين جالهم سكويموس سيل كارسينوما. عرف منين؟ شاف سيل نست. والعيانين دول من غير علاج ماتوا في فتره 9 شهور. ما تعداش 9 شهور. فراح جايب الشرايح بتاع العيانين اللي عاشوا فتره طويله والشرايح العيانين اللي ماتوا بسرعه وعمل لها ريفيجن، مراجعه. تعتقد كل ما يكون كميه السيل نست اكتر كل ما المصير احسن ولا اوحش؟ كل ما في سيل نست صواني الكنافه اكتر احسن ولا اوحش؟ مين الجزمه اللي بيقول اوحش يرفع ايديه؟ ها؟ معنى ان الخلايا بترتب نفسيها وبتضيع وقتها في الشكل وبتحط مكياج وبتستحمى يبقى مذاكرتها اخبارها ايه؟ مذاكرتها وحشه. يبقى بالتالي كل ما الخلايا بتهتم بالشكل يبقى سرعتها في التكاثر قليله، يبقى مصير العيان احسن. وراح عامل حاجه اسمها البرودر جريد وسهل جدا في حفظه. قال لك جريد 1. جريد 1 اللي هي الويل ديفرانشيتد دي يبقى فيها السيل نست من 75 ل 100% من التيومر. 75 ل 100% من التيومر عامل سيل نست. انزل 25 يبقى جريد 2 من 50 ل 75. انزل 25 باشمهندسين خدوا حساب يعني ورياضه قبل كده يبقى جريد 3 من 25 ل 50. انزل جريد 4 من 0 ل 25. مين العيان اللي عاش فتره اطول؟ جريد 1 ولا جريد 4؟ جريد 1. مين اللي عاش احسن؟ جريد 3 ولا جريد 1؟ اكيد جريد 1. جريد 2 ولا جريد 4؟ كل ما الجريد يقل كل ما المصير يزيد. يعني العين مش اكتر. مفهوم؟ لان هنا التيومر ضيع وقته في الشكل. فده بيتكتب مع الميكروسكوب البنش. تو سمرايز ما هي الوحده البنائيه للسكويموس سيل كارسينوما؟ سيل نست. سيل عليها درجه ونص، نست عليها درجه ونص. دي شكل السيل نست. وهيعندكم في العمل ويقول لك السهم بيشاور على ايه؟ وينفع يجيب لك سكويموس سيل كارسينوما والسهم يشاور على حاجه غير السيل نست؟ السيل يبقى فيش غير السيل نست في التيومر. هيشاور على ايه؟ انت في خيالك المريض بيتخيل كده لان مش فاهم حاجه. ما ينفعش. احنا عاوزين نعلمك السكويموس سيل كارسينوما بتساوي سيل نست. تعالوا اوريكم الصور اللي عملتها في العمل. شايفين احلى صواني كنافه؟ شايفينها؟ من غير ما تشوف حاجه. اللي قدامكم دي سكويموس سيل كارسينوما، السهم بيشاور على ايه؟ سيل نست. كده على طول. سيل درجه ونص، نست درجه ونص. ادي ايه؟ سيل نست. ادي سيل نست. ادي سيل نست. متخيلين؟ صواني الكنافه يكشي جذبك صواني الكنافه. سيل نست. مفيش حاجه اسمها صواني الكنافه. ودي احلى صينيه كنافه. سيل نست. هاير باور. شايفين الزبيب اللي عليها والنيوكليات. ودي كسر فقط. بعد كده السبريد زي اي سرطان. سبريد كارسينوم بريجننت تيومر. سبريد دايركت ولا ديستانت؟ دايركت ولا ديستانت؟ الاثنين. طيب ديستانت ليمفاتيك الاول ولا بلاد؟ ليه ليمفاتيك؟ ده كارسينوم.
فالسبريد بتاعها بيبقى دايركت والليمفاتيك والبلاد ريرنتي. واضح؟ This is the squamous cell carcinoma، سرطان الجلد اللي بيطلع اشهر حته في الجلد، ولكن ليس كل انواع سرطانات الجلد squamous cell carcinoma. عرفتوا ليه بيسموها ايبيديرمويد كارسينوما؟ ليه؟ لان تحت الميكروسكوب بتشبه تركيب الابيديرمس. الابيديرمس عباره عن بيزل وبريكل والكلام ده. الوحده البنائيه له بتشبه الابيديرمس تحت الميكروسكوب، لكن ينفع في العنايه او السكويمس. امال لو ايه؟ فانجيتنج الستريتنج انفلتريتنج. مفهوم؟ كده خلصنا السكويمس سيل كارسينوما. دي كاتيجوري ايه؟ نظر وجورس وسلايد وكيس وكلاس ايه الاجزاء وتسمرايز. لو حد قال لك سكويمس سيل كارسينوما تقول له سيلس. دي الوحده البنائيه. احنا بنعلمكم الامراض بالوحدات البنائيه. الوحده البنائيه لكل مرض لها اسم. فالسكويمس سيل كارسينوما ايه الوحده البنائيه لها؟ سيلس. شايفين الباثولوجي جميل ازاي؟ رائع. لان الاهم منها الكارسينوماز اوف جلاندولار اوريجن. الكارسينوماز اوف جلاندولار اوريجن اللي سعادتك نموذج بتسميها ادينو كارسينوماز. بتسميها ايه؟ الكارسينوماز اوف جلاندولار اوريجن. دي الديفينيشن بتاعها اللي هو ما خدوش. برايمر مالجنان نيوبلاست ارايزنج فروم جلاندولار ابيثيليوم. هي عباره عن تيومر طالع من الجلاندولار ابيثيليوم. لان يا شاطرين الجلاندولار ابيثيليوم في جسمنا موجود في كام حته؟ حتتين، يا اما سوليد يا اما ميوكس ميمبرين زي الادينوم. ده المالجنان كاونتر بارت بتاع الادينوم. فبالتالي يا اما تطلع من الاندوكراين والاكسوكراين ده زي السليفري والاوفري والتستس كل دول، يا اما تطلع من جلاندولار تطلع من الميوكس ميمبرين زي الجي اي تي بالذات، زي الاندوميتريوم، زي الريسبيرانت. نفس الكلام، بس ده المالجنان فورم منه. لان الكارسينوماز اوف جلاندولار اوريجن حضراتكم بنقسمها مايكروسكوبيك الى الانواع الاتيه بقى، وعاوزكم تركزوا معايا، عامل لكم جدول تفهموه. دلوقتي واحد طلع عنده سرطان وبدات الخلايا الفولامنر تتكلم تقلب بشكل سرطاني، دي اسمها كارسينوماز اوف جلاندولار اوريجن. بنقسمها من الحلو للوحش الى 3 مجموعات. اول مجموعه هنا دي نورمال ميوكس جلاند، شايفينها؟ بدات تتجنن فخرم وبدات تقلد الاصل، فبدات تعمل اسينار فورميشن. تعمل ايه؟ تحاول ترتب نفسها على شكل اسيناي. بس اسيناي دي نورمال ولا ابنورمال؟ ابنورمال مالجنت. فنسمي النوع ده ادينو كارسينوم. نسميه ايه؟ لان ادينو يعني جلاند، كارسينوما سرطاني. الادينو كارسينوم هو عباره عن مالجنانت تيومر اوف جلاندولار ابيثيليوم which exhibit اللي بنشوف تحت الميكروسكوب الوحده البنائيه بتاعته اسينار باترن. يعني الخلايا بترتب نفسها على شكل اسينار. واكيد ده احسن نوع من حيث البروجنوز. ليه احسن واحد؟ لان يحاول يقلد الاصل. لان في نوع تاني بتبدا تيجي المالجنانت سيلز تحاول ان هي تعمل اسيناي. يبقى في اتمس محاولات ان تعمل اسيناي، هل بتنجح؟ لا، ولكن بتعرفنا اصلها في البرودكشن اوف ميوسين. فنسمي النوع ده ميوسينس كارسينومز، ميوسين سكريتنج كارسينومز. ميوسين بكميه كبيره هنسميه ميوكاي اكسترا سيلر، ميوسين بكميه صغيره انترا سيلر نسميه سيل دريك. اكيد دي احسن ولا اوحش من الادينوم؟ ليه اوحش؟ حاولت ترتب نفسها ما عرفتش، لكن عرفنا اصلها بافراز الميوس. فبالتالي اللي بتفرز ميوسين احسن ميوكويد ولا اوحش من السيجل درينج؟ اللي تفرز ميوسين كتير احسن. ليه احسن؟ اشتغل تقلد الاصل، لكن السيجل درينج ميوسين اقل. ويفضل النوع الاخير. النوع الاخير بيسموه كارسينوما سامبلز، السرطان في ابسط صوره. بيسموه سفيرويدال سيل كارسينوما، بيسموه انابلاستيك كارسينوما، بيسموه انديفرانشيتد كارسينوما. هو ده مشكله الباثولوجي. الباثولوجي كل حاجه لها 7000 تسميه، كلاماتش كتير خلي بالك. كل التسميات دي لحاجه واحده، انتوا عرفوها تحت اسم انابلاستيك.
اعرفوها تحت اسم كارسينوما سيرفيس، هي حاجه من دول. في هذه الحاله بتبدا الخلايا تتجنن، ولا تعرف ترتب نفسها على شكل ازيناي، ولا تعرف تسكريت ميوكس. كل الحكايه شويه خلايا سفيرويدال، يعني حتى مش كولامنا، سيباريتد باي فايبرس تيشو. يبقى ايه رايكم في هذا النوع؟ احسن ولا اوحش نوع؟ اوحش نوع، وللاسف اكتر حته بيطلع فيها البريست. عشان كده باي ديفينيشن سرطان البريست سرطان حسن السمعه ولا سيء السمعه؟ سيء السمعه. سرطان الثدي قاتل، لان في معظم الاحيان بيبقى الخلايا بهذا المنظر. نستخلص من ذلك ان احنا عندنا كام كارسينوما او بلادر اوريجين؟ 3. ادي الكارسينوما ترتب نفسها على شكل ابنورمال مالجنت اسيناي. 2 ميوسين سيكريت، ودي نوعين، ليوكايد او سيكريت رينج. 3 كارسينوما سامبلز انتي فرانشين انا بلاست، ودي اكيد اسوأ نوع. مفهوم؟ هنبدا على بركه الله جدول مقارنه وجدول المقارنه. definition. مين فيهم malignant tumor arising from glandular epithelium which exhibit acinar differentiation. اول واحده الادينوكارسينوما. يعني ايه acinar differentiation؟ ترتب نفسها على شكل اسيناي. هل دي نورمال اسيناي؟ دي ابنورمال اسيناي. لان مين فيهم malignant tumor of glandular epithelium which show ميوسين برودكشن. الميوسين سكريت، لا اما ميوسين كتير فيتحوش اكسترا سيلر فنسميه ميوكارد، لا اما ميوسين قليل فيتحوش انترا سيلر ويزق الميوكس ات وان سايد يدينا سيجنت رينج ابيرنس نسميها سيجنت رينج كارسينوما. ده السيجنت رينج كان بيتكتب بعد ستاتوس فاكرينه ده؟ اوكي. فبالتالي عندي دلوقتي كام نوع؟ مجموعتين. المجموعه الثالثه والاخيره بنسميها كارسينوما سامبلز انتي فرانشين سفيرويد، لان ده مالجنت تيومر اوف جلاندولار ابيثيليوم which neither، تعرف يعني neither؟ لا ده ولا ده. which neither exhibit acinar formation nor mucin production. فده مصيبه سوداء، يعني ده اوحش نوع. التقسيمه ده هدف. ايه الهدف من تقسيم الكارسينوماز اوف جلاندولار ابيثيليوم بهذه الطريقه؟ بروجنوستيك. فانا لما ابص اعرف مين هيموت قبل مين. اعرف مين هيموت قبل مين، ويحكم في قديم الزمان الدكتوراه الدرس الامتحان يبقى في حاجه اسمها لايف اكسبكتنسي. تعرف اللايف اكسبكتنسي؟ عندنا جداول لمعرفه اللايف اكسبكتنسي، متوقع معدل العمر للعيانين المصابين بسرطانات معينه، لان احنا عندنا حدود 3600 نوع من السرطان. فنحسب كل واحد يجيب مساله، واحد سنه قد كده وعنده سرطان كذا ومش عارف ايه، تحسب معدل عمره. واحد يعني من احد الدول العربيه دخل وكتب في اللجنه بتاعته، السؤال ده كان بيبقى عليه حدود 10 درجات او 20 درجه. الاعمار بيد الله. هو ما خدش الدكتوراه حسب طبعا. خلاص الاعمار بيد الله، بنذاكر باثولوجي وانتوا فاهمين من اللي انا بقوله؟ مفهوم؟ اكيد. ولكن المشكله ان احنا بنحاول بالعلم ده ان احنا نخفف الالام العيانين. ده فكرتها يعني مش اكتر من كده. ولكن اكيد الاعمار بيد الله. حكايه الديفرنشيشن هو اللي بيعرفنا البروجنوز، مصير العيان. ماشي؟ لان بعد كده السايت اول 2 ميلي بيطلعوا من الميوكاس سيرفيس. الميوكاس سيرفيس اللي هي موجوده اللي هي الميوكاس ميمبرين، فبيطلعوا حضراتكم الجي اي تي واي حته فيها كولامنر ابيثيليوم. بالذات الجي اي تي، بالذات القولون. اشمعنى القولون؟ لان ده مش سرطان في البني ادمين. يليها الاستومك، لكن يطلع من اي حته ثانيه. ممكن يطلع من اي سوليد اورجن، بالذات البريست، ولكن مش كومن خالص. اول 2 لان حضراتكم النوع الاخير ايه اشهر حته بيطلع منها؟ الثدي. اكتر حته بيطلع منها الثدي، وفيري رير في بقيه الحتت الثانيه سواء الميوكس ميمبرين او الاندوكراين والاكسوكراين تحت. لان لما نيجي نبص عليهم بروست، حضراتكم
ده السرطان يطلع من سيرفيس وينفع يطلع من سوليد اورجن. هيدروسكي اللي يطلع من سيرفيس بياخد كام شكل من الاشكال الزمنيه؟ يلا خلصوا. 3 اول منظر بوليبويد فانجيتنج، ثاني منظر مالجنت انسر اس دي فاليد بيس، ثالث منظر انفلتريتيف انيلر ريستريكشن. في صعوبه؟ طب لو طالع من سوليد اورجن انفلتريتيف الريجولار هيموراجيك نيكروتيك ماس يبقى شكل واحد بس. دي قواعد اللي احنا خدناها. اما الكارسينوما سامبلكس ففي منها نوعين، ده اللي قدامكم ده طالع من قولون، ده مش سامبلكس، ده حضراتكم النوعين الاولين. ده اي شكل اللي طالع من قولون. مش شايفين الصوره اساسا؟ لسه هنقولها من المسكات. ده ايه؟ اللي قدامكم ده مالجنت ألسر، ده مالجنت ألسر والله العظيم. يعني ده النورمال، لو مشيت ايش تخبط كده؟ طالما تخبط يبقى ايه كده؟ ولا شايف الفلور رف لكراف فين الابيثيليوم ده؟ والبوينت فانجيتنج رفع الابيثيليوم. مفيش. فده مالجنت ألسر. امال ده؟ ايه ده؟ ده الانيلر ريستراكشن، ده الانفلتريتيف انيلر ريستراكشن. امال ايه ده؟ ده البوليبويد فانجيت، ده السيرفيسنس بيبقى مليان ميوكس ميوكاي. طبعا لو طالع من البريست في منه نوعين. نوع بتبقى الخلايا اكتر من الفايبر تيشو فالتيومر يبقى طري نسميه ميدالري ملمسه زي المخ انكفالايت، او العكس بيبقى عندنا سكيرس، السكيرس الحجري وده اشهر نوع. وهنا الفايبرس تيشو بيبقى اكتر من الخلايا، هنقول تحت الميكروسكوب مش كده. يعني انفلتريت شكله ده انفلتريتد ماس. يعني ده السور، ده اللي بيطلع في بريست، ده السكيرس ناشف زي الحجر. يعني كلمة سكيرس يعني حجري، لأن بيبقى معظم التيومر فايبرس تيشو بيبقى ناشف، عكس الميدالري الانكفالايت معظم التيومر بيبقى خلايا، ده الميدالري راس. يعني اول نوع الادينوكارسينوما. يلا الادينوكارسينوما تحت الميكروسكوب في الويد ديفرنشيت الوحده البنائيه لها المالجنانت اسيناي. الابنورمال اسيناي. يفرقوا ازاي بين النورمال اسيناي وبين الابنورمال اسيناي؟ انتوا عارفين لو لقيت سواء مالجنانت في القولون تحت الميكروسكوب لازم استقصر القولون كله. طب حضرتك ازاي بنفرق بين النورمال والابنورمال اسيناي؟ نرجع للدياجرام. ب4 كرايتيريا من بره لجوه. ده دياجرام اللي قدامكم دي نورمال ميوكس جلاند ودي المالجنانت ابنورمال اسيناي. ايه الفرق ما بينهم؟ 4. اول فرق المكان. النورمال ميوكس جلاند موجوده فين؟ في طبقه الميكوز. في حاجه الميكوز هي اللي فيها ميوكس جلاند بس. لكن اللي قدام موجوده فين؟ في ابنورمال سايتس، سب ميكوزا، ماسكولوزا او حتى سيروزا. اشمعنى؟ لا باور في البيت. يبقى اول فرق ان هي موجوده في ابنورمال سايتس، سب ميكوزا، ماسكولوزا، سيروزا. وده اساسا بنشخص بالطريقه دي اكتر حاجه تخلينا نشخص. نمبر 2 النورمال ميوكس جلاند بتبقى راوند ريجولار مظبوطه لان في جسم الممبرين محطوطه فيه. لكن هنا الابنورمال مالجنانت اسيناي بتبقى الريجولار. ليه الريجولار؟ وضابط ديفنت بيزمنت ممبرين لان هي ما حولهاش بيزمنت ممبرين لانها خرمت وبدات تركب نفسها كده من غير بيزمنت ممبرين من بره لجوه. اول حاجه الكرايتيريا اوف مالجنانت اسيناي بريزنت ان abnormal site سب ميكوزا ماسكولوزا سيروزا. 2 variable in size and shape without definite basement membrane الريجولار. ثالث حاجه النورمال ميوكس جلاند lined by normal cells لكن دي lined by malignant cells. يعني شوف كرايتيريا اوف انا بليس. فالخلايا بتاعت الميوكس جلاند المالجنانت
شو كرايتيريا اوف انابليزيا تيومر فيس هايبر كروماتيزم انكريز نوكسيتوبلازم بريشر تيومر جان سيل ابنورمال فيجر سترا. يا حبيبي كرايتيريا اوف انابليزيا بتطبق على ايه؟ انت مش خدتها قبل كده؟ الانابليزيا ولا انا بقولهم دول الانابليزيا ولا احنا بنعتمد في التشخيص على الانابليزيا ولا بنعتمد على ايه؟ على الكروس باك مكانها ده لوحديها. حكايه الانابليزيا دي احنا بنكتبها بس كده وانتوا بتحبوها خالص ولكن ما بنشخصش بيها لحد دلوقتي. ايه كرايتيريا اوف مالجنت اسينات؟ واحد present in abnormal size. 2 variable in size and shape without definite basement membrane. 3 lined by malignant cells. يعني شو كرايتيريا اوف انابليزيا وتقولها. 4 النورمال ميوكاس جلاند اليومن بتاعها يبقى سنترال راوند ريجولار، لكن هنا اليومن بيبقى الريجولار ابس اكسنت، يعني دي بتحاول تقلل شكل العصب. This is the malignant acini. اي واحده لو لقيت واحده بس فيها هذه الكرايتيريا يبقى ده ادينوكارسينوما، وساعتها علاجه لازم تستأصل القولون. واضح؟ دي طبعا في الويل ديفرنشيتد ادينوكارسينوما. كل ما التيومر يبقى بورلي او ان ديفرنشيتد يبدا يحصل ايه للاسينايت؟ عددها المالجنت تزيد ولا تقل؟ تقل طبعا. يعني ساعتها التيومر مش هيهتم يرتب نفسه بهذا المنطق، فبالتالي العدد بتاع الاسينايت يزيد ولا يقل؟ يقل. الابنورمال الصوره اللي قدامكم دي ادي هنا نورمال ميوكاس جلاند الميوكوز، تحت هنا هنكبر شوف دول السب ميوكوز، يبقى دول نورمال ولا ابنورمال؟ يبقى العين عنده ايه؟ ادينوكارسينوما. وين ديفرنشيت كل ما يزيد عدد الاسينايت كل ما الجلوكوز يبقى احسن، يبقى التيومر ويل. كل ما يقل عدد الاسينايت الخلايا بترتب نفسها على شكل مالجنت اسينايت كل ما البروجنوز يبقى وحش. مفهوم؟ فاللي قدامكم دي ويل ديفرنشيت. هنا فين الاسينايت بقى؟ مفيش. هنا ان ديفرنشيت بورلي ديفرنشيت، يعني عدد الاسينايت مش موجود، مفيش اسينايت، فبالتالي هتبقى بورلي خلايا مجنونه وخلاص مش مرتبه نفسها على اي منظر. لان في بعض الاحيان ممكن مش دي خلايا بتسكريت ميوكس فالمالجنت سيلز تبدا تتملي ميوكس، الاسينايت مالجنت تتملي ميوكس، بس ساعتها نسميها سيستادينوما ولا سيستادينوكارسينوما؟ سيستادينوكارسينوما. وساعات بيطلع لها بابيلي نسميها بابيلاري سيستادينوكارسينوما. كلام طلع جايز، لكن اهم كلمه ما هي الوحده البنائيه للادينوكارسينوما؟ مالجنت ابنورمال اسينايت. ما هي الكرايتيريا الابنورمال اسينايت؟ 4 بريزنت ان abnormal site some mucosa of musculosa cirrhosis. 2 variable in size and shape without definite placement in brain. 3 lined by malignant cells which show criteria of anaplasm. 4 irregular view. مفهوم؟ ده اللي بنشخص بيه، ده اللي نقول عليه ادينوكارسينوما. كل ما يزيد عدد المالجنت اسينايت كل ما البروجنوز يبقى كويس، لان هنا معناها ان الخلايا ضيعت وقتها في الترتيب. كل ما يقل عدد الابنورمال اسينايت خلايا مفربطه كل ما البروجنوز يبقى وحش. مفهوم؟ ساعات نلاقي متحوش فيها ميوكس وعامله سيست نسميها سيستادينوكارسينوما، وبابيلي جوه السيست بابيلاري سيستادينوكارسينوما. ادي اللي قدامكم وانت فرانشيتد، ادي دي بابيلاري سيستادينوكارسينوما لان فيها ميوكس وعامله بابيلي مش ممكن تعرفوها. ايه كمان؟ الميوزين سيكريتنج كارسينوما. الميوزين سيكريتنج كارسينوما حضرتك تحت الميكروسكوب في منها نوعين، لا اما بيسموها ميوكويد كارسينوما اللي كانوا بيسموها ميوسينس ادينوكارسينوما، لان هنا بيبقى في اتمتس ان اسينال فورميشن. عملنا اتمتس بتحاول تعمل اسينال، هل بتنجح؟ لا، ولكن يبقى كميه الميوسين اللي بتنتجها كتيره اسمها ميوسين، فالميوسين بيتحوش بره الخليه لان كميته كبيره جوه وبره، بس توصل لبره
فبيعمل لنا المنظر ده. المنظر اللي قدامكم عباره عن ماكيوليتد اريا، دي حضراتكم اللي احنا بنسميها ميوسين بولز. بنسميها ايه؟ ميوسين بولز، بيسموها ميوسين ليكس، بحيرات البرابير. وانس ان انت لقيت اسم ميوسين بولز يبقى دي ميوكويد كارسينوما على طول، دي ميوسينس كارسينوما على طول. لان ساعات بتحاول تعمل اسيناين بتفشل، تطلع ميوسين تبقى كميته صغيره، فيبدا الميوسين يتحوش جوه الخليه فيديني المنظر ده. الميوسين يبقى عباره عن ميوسين جوه الخليه فيخش النيوكليس ات وان سايد فيديني منظر اسمه سيجنت رين كارسينوما. السيجنت رين كارسينوما احسن ولا الميوسينس ميوكويد كارسينوما؟ مين اوحش؟ السيجنت. مصير العيان وحش. مين حضراتكم البروجنوز بتاعها احسن؟ الميوكويد. الميوسينس. الميوكويد بشخصها بايه؟ ميوسين بولز اكسترا سيلر ميوسين. طب السيجنت رينج بشخصها بايه؟ سيجنت رينج سيلز. يعني ايه سيجنت رينج سيلز؟ انترا سيلر ميوسين. مين اكسترا سيلر؟ ميوكويد. انترا سيلر فرقت في كمية الميوسين. مين اللي بيطلع ميوسين فيتحول في الخلية ويطلع براها؟ الميوكويد الأحسن. لكن مين بيفرز كمية ميوسين فبالعافية بيتحول جوه الخلية؟ سيجنت رينج. مفهوم؟ لأن في كارسينوما سامبلز اللي بنسميها اندفرانشيتد كارسينوما. الكارسينوما سامبلز أو اندفرانشيتد دي أكتر حتة بيطلع فيها شرايين بريست. دي حضراتكم في منها نوعين، سكيرس. يعني سكيرس؟ سكيرس عالم انجليزي ولا الماني؟ السكيرس معناها حجري، ستوني هارد، لان ده وصف جروس. لما تيجي تمسك تيوبر ناشف زي الصخر فسموه سكيرس. ده شكل السكيرس تحت الميكروسكوب. بنشوف عندنا مالجنان سيلز بتبقى راوند سمول سايز، لكن اهم حاجه كميه الفايبرس تيشو في الشعر الاحمر ده بهذا التيومر اكتر ولا الخلايا؟ الفايبرس تيشو. عشان كده التيومر ده بيبان ابيض. ليه بيبان ابيض؟ لان كله ديسموبلازم دينس فايبروز، فبالتالي هو ده اشهر نوع. ده اللي بيبقى ستوني هارد. يبقى معناها التيومر بيبقى ناشف ولا طري؟ ناشف جامد جدا. يا نهار اسود، انا خدت بناين كونديشن، بناين تيومر مشهور جدا في صدر البنات الصغيره وبيبقى ناشف جدا اسمه فايبرو ادينوم. افرق بينهم ازاي؟ مين فيهم ماوس اوف ذا بريست؟ يعني ايه ماوس اوف ذا بريست؟ تيجي تمسكه يتزحلق. ليه يتزحلق؟ لانه كابسولين فبالتالي بيهرب في الفات بتاع البريست. اما ده ناشف جدا تيجي تمسكه فيكسد، مالوش كبسول فبالتالي ناشف قوي. بس مشكلته كلها ان هو فيكسد مش ماوس اوف ذا بريست. لان في حضرات نوع تاني من انواع الكارسينوما سامبلز بيسموها ميدالري. يعني ايه ميدالري؟ يعني طريه. بيسموها انكفالويد. يعني ايه انكفالويد؟ زي بلبس المخ. في المخ انكفاله يعني مخ. كلت مخ يا دكتور؟ مفيش مخ؟ ليه؟ محدش بياكل مخ فيكم خالص؟ انا كان فتره باكل مخ وبعد كده بيطلع حاجه اسمها جنون البقر. عارفين ده؟ من اكثر الاكلات اللي تؤدي الى جنون البقر المخ. والله كاو مأنس. انتوا ساموا مش مصابين بيه، ممكن تصابوا بيه. هتشكل مخ يا جدعان. تاكلوا سندوتش مخ؟ هتشكل وحش. فلما بيشكل المخ ممكن تاكل بس سندوتش عشان نخلص. مسك المخ كده يبقى طري خالص. حضراتكم الانكفالويد او النوع الثاني ده بتبقى كميه الخلايا اكتر من فايبر ستيشن. ما بيبقاش فيه فايبر ستيشن فبالتالي تتوقعوا راسه يبقى ناشف ولا طري؟ طري زي المخ بيقولوا عليه ميدالري او انكفالويد. واضح؟ لان حضراتكم بعد كده السبريد فيهم كلهم. السبريد بيبقى دايركت ولا ديستنت؟ دايركت ولا ديستنت؟ يخرب بيوتكم دايركت ولا ديستنت؟ الاثنين. طب الديستنت ليمفاتيك الاول ولا بلاد؟ ليه ليمفاتيك؟ كارسينوم. والبلاد رير اند ليت بيحصل في الاخر خالص. كده خلصنا. وفي بقى من الجايبه التيومرز
البناين ميزنكايمال تيومر اللي يطلع من الفايبرس تيشو يسموه فايبروما. مش هنتكلم عنه خالص لان ده بناين تيومر او فايبروما. اللي يطلع لاديموس تيشو يسموه لايبوما، ما نتكلمش عنه دول هناخدهم بعدين. لان المالجنت ميزنكايم اسمه ساركوم، ولازم الوقت الكلام العكس ده لازم النهارده، ودي اهم حاجه نعمل كومباريسون ما بين الكارسينوما والساركوما. شوفوا انا قلت لكم كارسينوما والساركوما في بدايه الشابتر، بس قلت لكم ان الكارسينوما طالعه من ابيثيليوم والساركوما طالعه من. ليه سموا الكارسينوما كارسينوما والساركوما ساركوما؟ لان ليترالي كلمه كارسينوس يعني كراب. تعرفوا ايه كراب؟ كابوريا. تعرفوا الكابوريا؟ اللي ما يعرفش الكابوريا اتفرج انتوا على الاجانب بتاعت سبونج بوب والكلام ده، انتوا عارف اساسا سبونج بوب. سبونج بوب عارف مستر صلصعون؟ هو ده الكابوريا، يبقى حاجه كده لها رجول. فسمي الكارسينوما كارسينوما نسبه الى مستر صلصعون، وسميت صار كاتلو ساركوليما والساركومير والحاجات دي. كلمة صار يعني لحمة، خبرة لحماية. فالتسمية جروس. يعني لو جيت قلت لك انت قدامك كارسينوما وساركوما، تعرف تفرق ما بينهم؟ ايوه. مين فيهم تشبه اللحمة؟ اللي هي بايه؟ شمرين. مين فيهم تشبه الكابورياية؟ اللي على الشمال. خلص. لكن عشان تعرفوا تفرقوا هذا الجدول محتاجين تعرفوا حاجتين. مين فيهم بناين؟ مين فيهم مالجنت؟ اكيد الاثنين مالجنت، يعني الاثنين لهم رابيد ريت اوف بروليفريشن اند باور اوف انفيجن. ولكن مين مور رابيد ريت اوف بروليفريشن؟ مين بتتكاثر اسرع؟ الساركوما. ليه؟ لانها طالعه من الميزنكايم، والميزنكايم هايلي ماسكولار، فبالتالي بيخليها تتكاثر اسرع. مين تتكاثر سريعه بس مش اسرع زي الساركوما؟ اكيد الكارسينوما، لانها طبعا الابيثيليوم، والابيثيليوم اسرع. مفهوم؟ النقطه الثانيه، مين فيهم الانفيد اقوى؟ لها مور باور اوف انفيجن، كار ولا صار؟ والاجابه كار. اللي تعرف تخرج اكتر في الكارسينوما. ليه بقى؟ لانها طالعه من الابيثيليوم، واللي انتم ما تعرفوهوش ان الانسان امبريولوجيكال كان 3 طبقات من غير اسد. تعرفوا المعلومه دي؟ هل الانسان كان عظمه بعد كده بقى عليه لحمه بعد كده بقى الكلام ده؟ واضحين؟ امبريولوجي ولا يخرب بيتك؟ الانسان كان عظمه بعد كده بقى لحمه عليه. امال الانسان كان ايه؟ 3 طبقات من غير اسد. حاجه اسمها اكتودير، ميزودير، اكتودير. فبالتالي الاكتودير الجلد الابيثيليوم معظمه جاي من اكتو ومن اندو ومن ميزودير. عشان يبدا ان هو يطلع لبره يكبر الجسم ويخش لجوه يغير الجسم، المفروض قوته في الانفيجن تبقى عامله ايه؟ عاليه. لان نورمالي الانسان الابيثيليوم الطبيعي فيه كان له باور اوف انفيجن، فحضرتك لما يتجلي الابيثيليوم يبقى له مور باور اوف انفيجن. ده الميزنكايم، ده الميزنكايم اتكون في مكانه ثابت. تعرفوا البرودج على كده؟ تعرفوا البريودك ديسك وحصل له فولدنج؟ عارفين الكلام ده؟ يلا على بعض. سيمبلي الاثنين مالجنت، ولكن مين مور رابيد ريت اوف بروليفريشن؟ ساركوما، لانها مور فاسكولار. مين مور باور اوف انفيجن؟ كارسينوما، لانها طالعه من الابيثيليوم، والابيثيليوم له مور باور اوف انفيجن. بالاعتماد ان الكارسينوما دراسه الكابوريايه والساركوما دراسه اللحمايه، هنفرق بينهم دراسه. بالاعتماد على الكلمتين اللي انا قلتهم دول هنفرق الجدول كله. واول نقطه الديفينيشن، مين فيهم malignant tumor of epithelium carcinoma، malignant tumor of mesenchyme sarcoma. مين فيهم مور كومن؟ صار ولا صار؟ والاجابه كار. ما تفكرش. بنشوف 100,000 حاله كارسينوما
لا حاله واحده ساركوما. ليه بقى؟ لانها طالعه الابيثيليوم، والابيثيليوم هو اللي عرضه للاريتيشن. عارفين السرطان اللي بتسمعوها؟ سرطان البريست از كارسينوم. اشهر سرطان في السيدات، اشهر سرطان في الرجاله برونكيال، الرجاله بشكل عام عشان تدخين دي كارسينوم. اشهر سرطان في الرجاله عواجيز بروستيت كارسينوم. فاهمين حاجه؟ مين الموست كومن؟ كار ولا سار؟ ليه كار؟ لانها اللي عرضه للاريتيشن، الابيثيليوم هو اللي في عرضه للاريتيشن عن الميزنكايم. النقطه اللي بعديها، مين فيهم بتيجي في السن الصغير؟ السن الكبير يوجوالي اباف 40. ليه؟ لان لها علاقه بالاريتيشن، محتاج الانسان يعيش ويحصل له اريتيشن. لكن ان جنرال مين يجي في السن الصغير بيلو 20؟ ليه؟ بلاش علاقه بالاريتيشن، امال لها علاقه بايه؟ جيناتكس. اتولدت بخليه مجنون فبتتجنن، فلما تتولد بيها مجنونه، يعني التيومر يتولد وانت مولود ظاهر معاك هيجي لك في سن صغير. مفهوم؟ النقطه اللي بعديها، مين الريت اوف كروس بتاعها رابد؟ الاثنين، لكن يكون رابد ساركوما. من حيث الباتر الاثنين الكروس الاثنين بينمو باي كومبريشن وانفيجن، لكن مين مور انفيجن ذان كومبريشن؟ كارسينوم كابوري، عشان الرجول دي بتدلك على الانفيجن. لكن مين بيجرو مور كومبريشن ذان انفيجن؟ تمدد ساركوما زي حته اللحم، لان هنا فيها انفيجن ما فيهاش؟ فيها طبعا، ولكن الكومبريشن اكتر. واضح؟ تعالوا نقارن ما بينهم دراسه. مين السايز بتاعها يوجوال بيبقى ليس بالك، ما يبقاش كبير قوي؟ ليه؟ سرعتها في التكاثر مش عاليه قوي، زي حجم الكابوري. عارفين الكابوري؟ الكابوري الصغيره منين؟ عارفينها؟ او مش الكابوري. طيب مين يوجوالي بتبقى بالك زي بوبلة اللحمات؟ ساركوما. ليه ساركوما بتبقى بالك كبيره قوي؟ لان هي سرعتها في التكاثر عاليه. النقطه اللي بعديها الكلى، مين اللي لونها جريش وايت زي الكابوري؟ اللي عندي مش الكابوريا ممكن تشتري الكابوريا دلوقتي. تشتري الكابوريا قبل ما تسويها يبقى لونها جريش وايت، تسويها تحمر. فاهمين حاجه ولا شفتهاش دي؟ مين اللي لونها يوجوالي جريش وايت؟ كارسينوم. ليه؟ لان ما فيهاش فاسكولاريتي عاليه، لانها طالعه من الابيثيليوم. لكن مين الكلر بتاعها بيبقى تان تنجن دوش لحماوي لون ريدش؟ ساركوما. عشان ايه؟ فاسكولاريتي عاليه. النقطه اللي بعديها، مين ينفع تطلع من السوليد اورجان ومن السيرفس؟ كارسينوم. الكر. ليه الكر؟ لان الابيثيليوم موجود على السيرفس وموجود في السوليد اورجان، فبالتالي لو طلعت من السوليد اورجان تاخد كام شكل؟ مالجنت تيومر يطلع من السوليد اورجان ياخد كام شكل؟ واحد، انفلتريتنج هيموراجيك نيكروتيك فرايبل ماس. لكن لو طلع من السيرفس ياخد كام شكل؟ ثلاثة. والبوي فاجيدي كالكار هيموراجيك نيكروتيك فرايبل ماس رول بيس مالجنت ألسر ريد ديفيرجنت فلوريد ريد بيس اند لاستلي اني ريستريكشن. طبعا ليش؟ احنا عاملين نقولهم بقى 7000 مرة. لكن ينفع ساركوما تطلع من سيرفس؟ ينفع ساركوما تطلع من سيرفس؟ ينفع؟ مين يقول ينفع؟ عشان الكرشو. ما هو مش للدرجه دي، هبل بقى. عارف الساركوما يعني ايه؟ يعني مالجنت ميزنكايم. لو انت عندك على السيرفس ميزنكايم يبقى زومبي. عارف الزومبيز؟ يعني ما عندكش يخرب بيتك. ما ينفعش لو من سوليد اورجان بس، يبقى اكسبانسايل بالكي تيشي ماس. ما ينفعش يطلع من سيرفس، لان الميزنكايم مش موجود على سيرفس. لان تحت الميكروسكوب احنا بنقيس سرعه تكاثر الخلايا بالسيلر انابليزيا. تعرف السيلر انابليزيا؟ الجود والهايبركروماتيزم. تعتقد مين فيهم فيها انابليزيا؟ الخلايا بتاعتها فيها انابليزيا؟ الاثنين. لكن مين لسه ماركت انابليزيا؟ الكارب. ليه الكارب؟ سرعه تكاثر قليله لكن مور ماركت انابليزيا. السرب. ليه السرب؟ سرعه تكاثر عاليه. كل ما سرعه تكاثر عاليه كل ما الخلايا يبقى شكلها وحش. مفهوم؟
النقطة اللي بعديها الهيستولوجيكال ديفرنشيشن. نورمال الابيثيليال الاغشية الطلائية في جسم الانسان بترتب نفسها. فور اكزامبل الثيرويد بترتب نفسها على شكل فوليك، الليفر بيرتب نفسها على شكل كلاسيك هيباتوبيوم، الكلى بيرتب نفسها على شكل طبقات. فبالتالي مين فيهم الهيستولوجيكال ديفرنشيشن بيعتمد على الارينجمنت، الترتيب. الكارسينوم لان اوريدي الابيثيليوم از ارينجمنت. لكن الميزنكايم، مين الميزنكايم؟ زي الديرمس. هل الديرمس خلايا مرتبه؟ يعني الفات في حته والفايبرس في حته والبيسل في حته؟ لا. فبالتالي الديفرنشيشن في الساركوما بيعتمد على السكريشن، على الافراز، على البرودكشن، سواء انترا او اكسترا. لو واحد فور اكزامبل عنده اوستيساركوما اللي خدتوها ده الله يرحمها، خلايا لقيناها سبندل مجنونه، فلقيت خلايا مطلعه اوستيويد كتير اكسترا سيل، يبقى دي احسن ولا الخلايا ما تطلعش اوستيويد؟ اللي بتطلع معناها ان هي ضيعت وقتها في الشغل، مسؤوليتها في التكاثر قليل. يعني الديفرنشيشن ان كارسينوما بيعتمد على الارينجمنت، لكن الديفرنشيشن ان ساركوما بيعتمد على السكريشن او البرودكشن. مفهوم؟ النقطة اللي بعديها مين فيها خلاياها بتترتب بتعمل اشكال؟ كارسينوم الابيثيليوم بترتب، وعشان يترتب يبقى الخلايا ملزقه ولا مفرططه؟ ملزقه. مين فيهم بنلاقي تحت الميكروسكوب ان في سيل كوهيشن، خلاياها ملزقه عشان تعمل اشكال؟ كارسينوم. لكن مين الخلايا بتبقى مفرططه مش كوهيزن، نون كوهيزن، تبقى ساركوما. انا بشرح ليه؟ ممكن اديلك سلك كده تموت فيه، فكل حاجه لها تفسير. ايه كمان؟ مين فيهم البلاد فيسل بتبقى قليله بس معموله كويس؟ الكارسينوم، لان الكارسينوما اساسا طالعه من الابيثيل، والابيثيل ما فيهوش بلاد فيسل. حتى الانفكتيف فاسكولار الابيثيل الجراس فاكتور اللي مش هيبقى كتير، هيشتغل على فيسل قليله فيبدا يمد التيومر. فحضرتك يبقى قليل بس معمول كويس بالمقارنه طبعا بالتاني، لان مين فيها الفيسل دي قلت لك جدا معموله اي كلام؟ الساركوما. فبالتالي مين اللي يبقى فيها مارك اريز اوف هيموريج؟ ساركوما. وتحت كده الساركوما ساركوما شكل اللحم اللي فيها دم. لكن مين هيبقى فيها هيموريج بس قليل؟ الكارسينوم، لان الفيسلز بتاعتها قليله ومعموله بشكل احسن. النقطه الاخيره مين اللي نلاقي فيها نيكروزس اكتر؟ ساركوما. الساركوما سرعتها في التكاثر عاليه والبلاد فيسل بتاعتها بتتقطع اكتر، فالخلايا ما بتلاقيش دم وتموت. مفهوم؟ السبريد مين فيهم؟ سبريد دايركت وديستنت الاثنين، لكن مين فيها الديستنت؟ بيبقى ايرلي ليمفاتيك وبعد كده بلاد. ايرلي ليمفاتيك وبعد كده بلاد. صح، ايرلي بلاد ورير وليت ليمفاتيك الساركوما. فاهمين؟ طبعا في اكسبشن انا كاتبه عندكم رقم كده، مش احنا عارفين الكارسينوما سبريد ايرلي باي ليمفاتيك كارسينوم ليمفاتيك ساركوما بلاد. في اكسبشن، الاكسبشن ده انا حاطه عشان اسئله ام سي كيو. كل السرطانات الميد لاين كارسينومز سبريد ايرلي بلاد وايرلي ليمفاتيك. ميد لاين، تعرف يعني ميد لاين؟ زي الثيرويد، زي البنكرياس، زي اللنج، زي الكدنز، زي البروستيت، دول بيسبريد ايرلي بلاد. مش عليك، بس انا كاتبهم هنا عشان اسئله الام سي كيو اللي انتوا بتحلوها. حضرتك الكارسينومز ان جنرال سبريد ايرلي ليمفاتيك وليد بلاد، عكس الساركوما سبريد ايرلي بلاد وليد ليمفاتيك. ليه بقى؟ لان الكارسينوما طبعا ابيثيليوم، والابيثيليوم ما فيهوش بلاد فيسل في نهايات الليمف، فبيبدا يسبريد من خلالها. اما الساركوما طالعه من الميزنكايم اللي هو فيري ريتش بلاد فيسل. كده خلصنا كومباريزن ما بين الكارسينوما والساركوما. وعندنا كاتيجوري بي ام سي كيو. في حاجه هتاخدوها ان ديتيل في نهايه هذا مش الموديول ده، الموديول اللي بعده. حاجه بيسموها الليمفوما واللوكيميا. عاوزكم تعرفوا لحد ما ناخدها. الليمفوما بيناين ولا بريكنت تيومر؟ مالجنت وطالع من البوينت تيشو.
يعني في حاجه اسمها لوكيميا، ده مالجنت تيومر اوف ليوكوسايت، كرات الدم البيضاء في البون مارو. الليمفوما واللوكيميا مالجنت، مفيش حاجه اسمها بيناين. الاثنين مالجنت، واحده طالعه من الليمفويد والثانيه طالعه من الليوكوسايت البون مارو. خلصت. في اذر بيناين اند مالجنت تيومر، هعمل بس مقدمه. ده بتبقى بنت سنها من 0 ل 20 او واد من 0 ل 20، يجي يلاقوا في المبيض بتاعها في كيس. حد شايف الكيس ده؟ والكيس يبقى مليان شعر واسنان وثايرويد وبرين. ادي كيس تاني. بنت او بلوزه من 0 لحد سن 20 سنه، يلاقوا كده في كيس في المبيض مليان شعر واسنان وثايرويد وبرين. ولو رادوا خصيه وممكن ما يطلعش في الاوفري او التستس، يطلع في الميد لاين زي الولد ده اهو، يلاقوا فيه سوليد ستراكشر، عامل شعر وثيرويد وبرين واسنان كل حاجه. وساعات يطلع في الميد لاين ساركوبوكسيجين كيس. هل نورمال الكونديشن دي كومن ولا ليه؟ ها؟ مش عاوز الفات، انت كنت عارفها اساسا. بتفرق ايه؟ الكونديشن دي فيري كومن. لو رحت عندنا فكر ضبابي هتلاقي 7000 تيراتوما. تيراتوما؟ يس. التيراتوما هناخدها اليوم الجاي. والتيراتوما دي بتفسر حاجات كتيره جدا. حاجه سهله، ينفع راجل نعمله بريجنس تيست وتحصل؟ امتى لو عنده تيراتوما؟ ينفع بنت ما تبقاش حامل ونعملها بريجنس تيست وتحصل؟ لو عندها اولاد تيراتوما. ينفع ست يبقى عندها هايبر ثايرويدزم ونورمال ثايرويد؟ يس. تروما وفرياض اللي هي التيراتوما. التيراتوما مهمه جدا وممتعه بصراحه. انا سايبها بقى اليوم الجاي عشان نستمتع مع بعض.